السلام Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutatabbi'in mawqi' Bac Fasil. Bonjour, aujourd'hui on va présenter le premier cours du physique-chimie du troisième année cycle secondaire. Donc أول درس من دروس الفيزياء والكيمياء ديال السنة الثالثة إعدادي. أتمنى أنه إن شاء الله تكون سنة موفقة. دروس جد بسيطة فقط تحتاج القليل من التركيز. أتمنى أنكم تبدأوا معايا. فقط أول درس كدرس تقديمي اللي سبق لكم شفتوا هاد بعض الأشياء من هذا الدرس في الثانية إعدادي، سيرتو في لي ماتيير أورغانيك إي لي ماتيير أرتيفيسيل أو بيان سانتيتيك اللي شفتوه مع الفات، مواد مصنعة ومواد طبيعية. ألوغ هذا درس تكميلي فقط للدروس السابقة وتمهيد لما سيأتي من الدروس في هاد السنة إن شاء الله. Bon, pour les objets et les matériaux, ou bien les corps et les matériaux, donc, quand on parle d'un objet, qu'est-ce que ça veut dire un objet? Donc, on doit tout d'abord définir un objet. Donc, pour définir l'objet, qu'est-ce que ça veut dire un objet? Un objet, c'est un corps qui se compose de plusieurs, d'un ou bien plusieurs, d'un plusieurs matériaux. واخا انا غنشرح لكم المعنى ديال هاد الجمله اللي هي جمله جد بسيطه. عفوا ناخذ القلم ديالي اللي هي في هاد الحاله. دونك ان اوبجي سي ان كور، on dit un objet ou bien un corps, c'est un objet, c'est un corps qui se compose d'un ou plusieurs matériaux. يعني الجسم هو واحد الشيء اللي تتكون مجموعة من المواد. Il a une fonction, il a une fonction et une forme. Donc الجسم عنده par défaut عنده واحد الشكل محدد. مثال on peut prendre par exemple l'ordinateur. L'ordinateur, c'est un corps. Quand on parle d'un ordinateur ou bien d'un PC, il se compose de plusieurs matières. هذا فيه بزاف ديال لي ماتيير. نقدر مثلا في المكونات ديالو نلقى البلاستيك. Et puis dans l'écran, il y a du verre. نقدر نلقى الزاج. نقدر نلقى quoi d'autre? Je peux trouver aussi les métaux اللي هما في اللي زاد بحال مثلا الألمنيوم. Aluminium. Je peux trouver le fer, etc. Donc un corps, il se compose de plusieurs matériaux. Donc le plastique, ou bien le verre, ou bien parfois on peut trouver du bois. Par exemple dans un bureau il se compose du bois. يعني البيرو تلقاو فيه الخشب، تقدروا تلقاو فيه اليد. دونك ديك لامان اللي تنشدو منها المجر مثلا تلقاو مثلا من الألمنيوم. Alors il a une forme spécifique, il a la forme dialogue et il a une fonction, il a une forme. Donc le corps ou bien l'objet, c'est un objet qui a une fonction et qui se compose de plusieurs ou une seule matériau. De manière à l'ordinateur. مزيان. Donc tant qu'on parle d'un objet, راه باين دابا l'objet شنو هو. دابا غنمشيو لي ماتيريو. لي ماتيريو نلقى البلاستيك، لو فير، لي ميتو، الالومنيوم، لو فير. يقدر واحد اخر يجي يقول لي كاين لو بوا. يقدر واحد اخر يبان له مثلا شي حاجه اخرى بحال مثلا ناخذ مثال اخر. نقدر نلقى الزنك، نقدر نلقى لارجون اللي هي الفضه اكسيتيرا. دونك هادو كاملين سو سون دي ماتيريو. دونك بور ديستانغي اونتر لي ماتيريو عندنا هاد لي ماتيريو هادو كنحطوهم في واحد لي فامي. عندي 3 جروب ديال لي فامي ديال لي ماتيريو هما اللي خصنا نعرف. لان في التمارين لي زيكزيرسيس اللي كيتعطي تيقول لك مثلا كلاسي دون سو طابلو لي مو سويفون. تيعطيك كلمات مثلا تيعطيك لا فوليتر، يعطيك مثلا الالومنيوم، يعطيك هادو تيقول لك صنفهم ليا. واش سي ان اوبجي ou bien un corps. لوبجي هو لو كور. واش هذا اوبجي ولا ان ماتيريو تتصنفهم. دونك هي اول حاجه قلنا بالنسبه لي ماتيريو ناخذ امثله ديال لي ماتيريو. Par exemple, l'aluminium c'est un matériau. Le fer c'est un matériau. Le bois c'est un matériau.
Plastique, c'est un matériau. Le verre, c'est un matériau. ولكن quand j'en parle d'un verre d'eau, donc la كأس في هذه الحالة هنا verre تقصدوا به الزجاج. Donc هنايا le verre c'est un matériau. Alors pour distinguer entre les familles ديال les matériaux كاين ثلاثة. Donc هاد les matériaux هادو نقدر نصنفهم ثلاثة ديال الأنواع. Donc كاين النوع الأول، كاين النوع الثاني، كاين النوع الثالث. النوع الأول اللي هو في الحديد، الألمنيوم، الزنك، يعني داكشي اللي كيتكون من هاد الأسلاك تتسمى لي ميطو. ملي تنهضروا على لي ميطو جات من الميطال اللي هو فيليز. الفيليز يقدر يكون الألمنيوم، يقدر يكون لو فيغ، يقدر يكون الفضة، يقدر يكون الذهب، يقدر يكون اكسيتيرا، يقدر يكون النحاس اللي هو الكويفر، ناخذ من الأمثلة مازال اكسيتيرا. هنايا بالنسبة النوع الثاني او لا فامي الثانيه ديال لي ماتيريو هما لو بوا، خشب، بلاستيك، الجلد اكسيتيرا. كاينين بزاف الا جينا نشوفوا بزاف. هادو كيتسموا لي ماتيريو اورغانيك بمعنى عضويه. اورغانيك يعني الاصل ديالهم جاي من لا ناتور، الاصل ديالهم الخشب، الاصل ديالو الشجر، البلاستيك الاصل ديالو البترول، البترول ما ياتي من تحت من باطن الارض، دونك المصدر ديالها طبيعي. Donc parfois on trouve organique ou là parfois les matériaux ou là كيتسموا نيشان لي بلاستيك. دونك الا لقيت البلاستيك هما اورغانيك لان لي بلاستيك داخلين في اورغانيك. في بعض التسميات ديال شي مقررات كاين اللي كياخذوا بلاصه ما يحط لك اورغانيك تيحط لي بلاستيك وكيزيد لها اس، يعني العائله كامله هي المواد البلاستيكيه. النوع الثالث اللي هو النوع الاخير اللي هو المواد الزجاجيه، هما لي فيغ او بيان بارفوا نقدر نلقاهم تيكتبوا لك بحال هكا les matériaux, les céramiques. Les céramiques ou bien les glaces. Donc هادو هما les trois familles اللي عندي. Donc نقدر نميز بين لا فاميلي الاولى الثانيه والثالثه. كل وحده علاش الالومنيوم كنصنفوه ميطو وما كنقولوش سي ان ماتيريو اورغانيك. دونك هادشي على حساب لي بروبريتي فيزيك ديالهم. دونك مثلا هادو نقدر مثلا ندير لهم حسب التجربه نقدر نلقى بان هاد العناصر هادو تستخدم بزاف في الدارات الكهربائيه، الوغ كيكونوا كيوصلوا التيار الكهربائي، في حين ان الخشب والبلاستيك راه ما تيوصلوش التيار الكهربائي. الوغ هاد الخصائص الفيزيائيه تخلينا اننا نميزوا هاد الانواع على حسب كل عائله اللي كينتمي. دونك سنرى في الفقره المواليه الطريقه او لي بروبريتي ديال لي ميتو وديال لي ماتيريو اورغانيك وديال لي فيغ. دونك غنديرو ان طابلو وغنشوفو نقارنو لا كونديكتونس الكتريك ولا كونديكتونس تيرميك ونشوفو نقارنو بيناتهم، يعني الموصليه الكهربائيه والموصليه الحراريه، ونشوفو شنو كاين شنو الفرق، وكذلك نشوفو شكون اللي كيقاوم الصدمات اكثر. دونك انا غنرسم الجدول هنايا ونتابع بعد قليل. Bonjour une autre fois, dans cette partie-là, où on va faire une différence, on va citer les différences entre chaque matière, ou bien chaque matériau. Donc les propriétés de chaque matériau. Ce tableau-là, il montre les propriétés, les propriétés de كل matériau. قلنا بأنه كاين ثلاثة الأنواع، les verres ou les matières organiques اللي هما بلاستيك، parfois تلقاهم بلاستيك، او لي ميتو. دونك يا اما كتلقى في التمرين بلاستيك لقيتي اورغانيك راه نفس الشيء، راه الا لقيتي اورغانيك او لا لقيتي بلاستيك راه هاد جوج نفس الشيء. هذا قلنا بالنص كيسميوهم سيراميك في بعض المقررات. الو دابا معايا مزيان. حنا لي بروبريتي خصائص عندي لا كونديكتونس الكتريك، بمعنى انا كنشوف هنا الكتريك كونديكتونس يعني الكوندوي، وهل سيمرر تيار كهربائي، بمعنى هل لديه خاصية توصيل ديال تيار كهربائي. لا كونديكتونس تيرميك جات من لا تمبيراتور، دونك حرارية، واش كيوصل الحرارة. لا بيرميابيليتي، هنا اون بارل دو لا بيرميابيليتي بمعنى النفاذية. Est-ce qu'il permet de laisser les liquides à passer، يعني واش يقدر يخلي السوائل انهم يدوزوا، يعني النفاذية، هل هو نافذ ام لا.
قريتو ديسبريمون بالجلا قريتو كنظن التربه النافذه او لا دونك واش كيخلي الماء دوز دونك لا بيرميابيليتي دي ليكيد لا ريزيستونس او شوك مقاومه الصدمات واش كيقاوم الصدمات ام لا لا رياكسيون افيك لي زانيمون واش كيتفاعل مع المواد الغذائيه دونك حنايا غنركزوا هنا كل خاصيه نشوفوا بالنسبه لليفير لا كونديكتونس الكتريك واش ما شتي شي زاج كيوصل فيها الكهرباء لا دونك سي ان ايزولون دونك اون دي كو سي ان isolant. Le plastique. Le plastique aussi, il est isolant. Puis les métaux, ils sont de très bonne conductance. Les métaux, on les utilise dans l'installation ديال التيار الكهربائي. دونك ملي تاخدمو في الانستالاسيون تلقاو السلوكات النحاس نقدر نلقاو الروبينيات اولا التيوات اللي كيدوزو الماء دونك هادو تخدموا بهم بزاف المقراش ديالنا كنصنعوه من الالومنيوم والالومنيوم سي تاع ميتال دونك الي دو لا فامي دي ميتال يعني كيتوصل الحراره غير كيتخليها مابقاش ديال النحاس اولا ديال الالومنيوم الي دو تري بون كونديكتونس يعني عنده موصليه جيده pour la conductance thermique les verres mauvaise conductance وي كاينين بعض مثلا كاس كيسخن لكن ما كيسخنش بالزربه حتى كتكب فيه اتاي وكتجلس واحد المده كتحس به كيسخن وبغيت تيبرد الوغ عنده لا موفيز كونديكتونس ما كيوصلش الحراره بزاف الوغ الناس علاش كيديروا بزاف الاواني ديال الالومنيوم والحديد لان عندهم اون تري بون كونديكتونس داكشي علاش كنديرهم الفيليزم ما كنصنعوهمش من الزاج لو بلاستيك الي ايزولون يعني كتلقى مثلا البريق او شي حاجه عنده ليد ديال البلاستيك هذيك ليد الكوكوط براسها عندها ليد البلاستيك علاش parce que c'est un isolant il ne permet pas de conduire la chaleur ما كيخليش لنا الحراره تدوز ملي غنشدو دونك هنايا بالنسبه لي ميتون ils sont de très bonne conductance سي غير في الحراره sont de très bonne conductance في الحراره اما بالنسبه حتى كذلك التيار الكهربائي من الفلزات عندهم موصله جيده في ديال التيار الكهربائي très bonne conductance thermique لا بيرميابيليتي دي ليكيد يعني مثلا نكبوا المحلول شي سائل نكبوه في كاس ديال الزاج ما كيخليش الماء يدوز دونك نو il ne permet pas de laisser le liquide passer كذلك البلاستيك وكذلك les métaux donc كلهم il ne permet pas de laisser les liquides à passer les résistances au choc donc واش تيقاوموا لي الصدمات ام لا دونك باش يقاوموا لي الصدمات تلاحظوا انه في بعض الاحيان كاس طيحه صغيره كيتهرس دونك في هذه الحاله تنقولوا بانه que les verres ils ne permettent pas ils ne sont pas résistants au choc donc la résistance au choc non بالنسبه للبلاستيك يقدر البلاستيك طيح لي طاح البلاستيك بحال دابا هذا طايح نهزو كيبقى كيما هو دونك il est résistant au choc ولكن النوع من البلاستيك غتطلقو غيتهرس شي سطل ولا شي حاجه يقدر يتهرس لك دونك كاين كوتي هما اللي كيتهرسوا بعض منهم هو اللي كيصبر لي ميتو وي شي حاجه بالحديد غنطيحها غتبقى كيما هي ما غتفرتكش صعيب انك تهرسها كانت مثلا مصنوعه من الحديد او من الالومنيوم صعيب انك تهرسها ولا اللي كضربها انها طرا ليها شي حاجه دونك لا رياكسيون افيك لي زاليمون واش كتفاعل مع المواد الغذائيه نعم لاننا ملي كنشوفوا مثلا في لومبالاج ديال بزاف ديال المواد ما كنخدموش باللي ميطو حقاش لي ميطو كيتفاعلوا ليا خصوصا الالومنيوم خصوصا الحديد والنحاس الى اخره هذوك يقدروا يتفاعلوا ليا مع مواد وهذا الشيء غنشوفوه ان شاء الله فالدرس ما قبل الاخير يعني لا عفوا المهم جوج دروس قبل الاخير ديال هذه الدوره الاولى وغنشرحوه اكثر دونك بالنسبه لي بلاستيك كاين كوتي دي بلاستيك هما اللي كيريزيستيو لو شوك او انه رياجي با يعني البلاستيك كاين اللي كيتفاعلوا منهم كاين قليل منهم هما اللي فيهم سميتو قليل اللي فيهم مشكله اما اغلبيه كنحفظوا فيهم المواد الغذائيه كيتسمى لو بلاستيك اليمونتير دونك ايسي جي سيتي لي بروبريتي عطيت لي بروبريتي دو كل فامي ديال هاد لي ماتيريو اللي قلنا هما 3 فامي اللي كل واحد عنده الخصائص ديالو هاد الجدول هذا يقدر مثلا يقول لك دوني كيلكو بروبريتي دو فير ولا البلاستيك وبيان لي ميتون هادو كيتعطاو لا فرار منهم دونك خصني انا غنضبطهم فقط دونك غندوزو للبارتي الثانيه اللي كتعلق بلي ميتون مثلا انا بغيت نعرف هاد لي ميتون هادو نميز بيناتهم لانهم كيتعطاو بزاف لي ميتون لي بلاستيك لي ميتون فيهم بزاف د الالوان كيفاش نقدر نميز انايا ما بين النحاس وما بين الحديد وما بين الالومنيوم وما بين الزنك دونك باغ اكزومبل هنايا غناخذ مثال ديالنا هنايا وناخذ مثال اللي هو ان طابلو نشوفوا مثلا لو فير جي لو فير اي جي لو كويفر هذا لو فير اللي هو الحديد le
لو كويفر هو النحاس اي ناخدو الالومنيوم هادو بزاف اللي كيتعطيو بزاف ام مزيان غنبداو بلا كولور لا كولور ديالهم كيفاش كتكون هذا عنده روج بريك يعني نحاس عنده لا كولور روج بريك مزيان نقدر مثلا نزيد هنايا الزنك كذلك زنك لو زنك نقدر نزيدو لا كولور ديال لو فير سي غري الالومنيوم حتى هو غري الزنك حتى هو نقدر نلقاه غري الاشكال بانني لا كولور سي تري ديفيسيل دو ديستانغي اونتر le fer et l'aluminium et le zinc. Alors je passe à un autre test كندير تيست اخر اللي هو رئيس اخر او تجربه اخرى اللي نقدر نميز بيناتهم. دونك تيبقى مثلا بغيت نعرف الحديد كنشوف الالوان عندي بثلاثه الصفائح مختلفين هذه كري وهذه كري وهذه كري. الوغ باش نميز بيناتهم تنجيب ان ليمون. دونك الا سبقيكم شفتوا ليمون ملي تنهضروا على ليمون هو هذا اللي شفتوا هنايا راه كتشوفوه على الصوره اللي هو بالعربيه مغناطيس. هذا المغناطيس هذا اللي هي اداه كتمكن لي فقط انني نميز الحديد من هذا لان ليمون il peut attirer donc le fer donc attiré par l'aimant ينجذب للمغناطيس. دونك الى قال لي بغينا كيفاش نقدر نعرف هذا est-ce qu'il est attiré par l'aimant oui هنايا هذا نو هذا نو هذا نو. دونك نقدر نعرف مثلا هنايا في لاماس فوليميك كنلقاو بان لاماس فوليميك ديال الالومنيوم هي اللي بلي ليجي يعني الالومنيوم هو اخف واحد من parmi هادو كاملين. دونك l'aluminium il a une propriété qu'il a une couleur gris, il n'est pas attiré par l'aimant et il a une masse volumique très petite, donc il est très léger, donc خفيف اللي كنعبرو في الميزان. دونك سي تو بور لي ميتون بقاو لي فقط لا كاتيجوري الثانيه اللي هما لو بلاستيك. دونك كي سون لي تيب دو بلاستيك qu'on peut trouver dans notre vie quotidienne. دونك الى بغينا هنايا نعملو هنايا غنشوفوا الانواع ديال لي بلاستيك اللي كاينين. Oui, voilà, j'ai le premier type, c'est le PVC, le polyvinyl chlorure. Donc ça, c'est un premier type, les chlorure vinyle. J'ai aussi le deuxième type du plastique, le PE. Puis j'ai le PS. دونك هاد لي 3 تيب هادو اللي خصني انايا نضبطهم الا ضبطت هاد الثلاثه هادو سوا سيور سيغتان راه ما يكون حتى مشكله لان هاد الثلاثه اللي كيكون عندي بزاف. دونك باش نقدر نميز ما بين لو بي في سي اي لو بي او اي لو بي اس جو في دي تيست كندير بعض الروائز يعني بعض التجارب اللي هما لو تيست دي فلوت. شنو هي التيست دي فلوت؟ تعملوا الفلوت يعني تنشد هاد لي بلاستيك هادو كنديموكسو ديالهم كنديروهم في الماء. دونك لو سالي دونك عندي جوج ديال لي تيست. انا غندير دابا التجربه هنايا باش تبان لكم. غنمسح هاد لابارتي فوالا. دونك لي سون لي تيب ديال لي بلاستيك اللي عندي. Regardez ici, donc on a pas 3 types de plastique. Voilà, ça c'est de l'eau simple, l'eau du robinet. Maintenant, on a un ramos, le PVC on a le hadrams, le PE on a le hadrams, ou هذا on a le rams هكا. فقط باش نميزو بيناتهم هنايا. دونك ملي غنشد هاد لي 3 تيب ديال البلاستيك هادو ملي غنديرهم في بولو
سامبل، يعني انا غنديرهم من هنايا غنلوحهم بثلاثه بيهم. غنلاحظ بانه ملي غيوصلوا الماء غنلاحظ بانه النوع الاولاني اللي هو بي في سي غيهبط لتحت، غنلاحظ كذلك بان البي اس غيهبط لتحت، في حين انه هذا غيبقى الفوق. Qu'est-ce qu'on dit? On dit que le PE il flotte sur l'eau simple ou bien l'eau du robinet. Deuxième test, c'est qu'on prend de l'eau salée. Et c'est de l'eau salée يعني ماء مالح. اش كنديرو؟ انا دابا عرفت نقدر نميز بيناتهم ثلاثه. النوع الاولاني غنلوحهم كاملين غنهزها جوج، بقاو لي جوج اللي شاك فيهم. فوالا نديرو هكا. دونك شوفوا معايا مزيان. دونك اشنو غندير؟ لو صالي غناخد هاد الجوج غنلوحهم، يعني الماء عامر بالملحه. اش غيطرا ليا؟ ملي غيوصلوا هادو للماء غنلاحظ بانه واحد غيهبط لتحت والاخر غيطلع لفوق، واحد غيهبط لتحت والاخر غيطلع لفوق. هنا قلنا كو لو بي اس فلوت sur l'eau. دونك هنايا لو بي ملي غنشوف غنلاحظ بان هذا البي اس هو اللي بقى ليا فوق الماء، في حين انه الاخر غيهبط لتحت. Donc qu'est-ce qu'on peut déduire? On peut déduire que le PVC il a une propriété, c'est qu'il ne peut pas flotter ni sur l'eau simple ni sur l'eau salée. يعني كنستنتجوا بان لو PVC راه ما تيطفوش لا الماء العاد لا الماء المالح، ديما تيهبط لتحت. درتو في الماء كيف ما كان كيهبط لتحت. اما لو بي او ملي كندير له الماء العادي كيطلع لفوق، اما ملي كندير لو بي اس كندير له الماء المالح كيطلع لفوق، الماء العادي كيهبط لتحت. الوغ هادو من بين الخصائص اللي كيميزوا ليا هاد لي زوبجي اي لي ماتيريaux. Donc je crois que c'est tout pour cette leçon là. Je vous remercie pour votre attention. On se verra à la prochaine, Inch'Allah.